السهم ده دلوقتي في أهم نقطة. ركز معايا، القرار اللي هنا ممكن يفرق معاك جدا. تحليل سهم طلعت مصطفى TMGH. السهم حاليا بيتداول حوالين 96.1. دي منطقة مهمة. الاتجاه العام، الاتجاه لسه صاعد، لكن في تصحيح وتجميع طبيعي، وده بيخلي الحركة الجاية قوية جدا. أهم المستويات: دعم قوي 94.70، 93.80، دعم أعمق 91.70، مقاومة مهمة 96.98. سيناريو الصعود الأقوى 60%. لو السهم اخترق 96 بثبات، الأهداف 97، 98، 99، 50، 100، 115. اختراق 100 جنيه بداية موجة قوية جدا. سيناريو الهبوط 40%. لو كسر 93 80، الأهداف 93، 91، 70، 90. كسر المستوى ده ضعف واضح في السهم. أفضل مناطق التداول: شراء 94 70، 94 20، تجميع قوي تحت 93 80، بيع جزئي 96 98، جني أرباح قرب 100. الأهداف الاستثمارية طويلة الأجل مهم جدا، بشرط الثبات أعلى 96 ثم 100. الأهداف الكبرى 102، 105، 108، 112، 120. السهم ده لو استمر في الاتجاه ممكن يكون من أقوى الأسهم الاستثمارية في السوق. إدارة المخاطر لازم تركز هنا. وقف الخسارة كسر 93 80. المستوى اللي قدامك دلوقتي هو اللي هيحدد تكسب ولا تخسر. لو حابب فرص مضاربة قوية وفرص استثمارية، اشترك في القناة وفعل الجرس عشان توصلك الفرص أول بأول. هذا التحليل لأغراض تعليمية فقط، ولا يعد توصية بالشراء أو البيع. يرجى إدارة المخاطر وعدم المخاطرة بأكثر من 5% من رأس مالك في صفقة واحدة.